آخر ناس شافوا جواهر حجي دخلت الجبل مش أنا ولا أخواتها ولا أصحابها ولا المحققين. آخر ناس شافوا جواهر كانوا العمال. العمال ما تحقق ولا واحد فيهم. السلام عليكم، معكم كويلي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر سبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. قبل أن نبدأ بأحداث قصتنا أحب أشكر الأخت ميعاد راشد على مساعدتها لنا في جمع بعض تفاصيل القصة، وهم بعد أحب أشكر رنا على تواصلها الشخصي مع أم الضحية وجابت لي معلومات أكثر، وهم بعد أحب أوضح أن هذه القضية قضية إنسانية، فتواصلت معنا أم الضحية بنفسها وطلبت مننا أن نطرح القضية، فتواصلنا معها وخذينا كل التفاصيل. فيا ليت الحين أقول لكم من البداية انكم تساهمون بنشر هذه القضيه عن طريق الهاشتاجين اللي حاطهم بالشاشه، وراح نتعاون كلنا عشان توصل القضيه لاكبر عدد من الناس. والحين خلونا نبدا بقصه اليوم. حوادث الاختفاء تصير بشكل يومي وتختلف تفاصيلها وكذلك تختلف نهاياتها. غالبا تبذل الشرطة كل جهدها عشان تتبع أثر الشخص المختفي ويبحثون عن أصغر الأدلة، وغالبا يكون في آثار للمفقود. لكن قصة اليوم قصة جدا غريبة وفيها حلقات ناقصة. كيف ممكن شخص يختفي بيوم وليلة بدون أي أثر؟ ندري انه كان موجود بهالمكان او على الاقل كان موجود قبل فتره قصيره، لكن ليش مو قادرين نشوفه؟ ليش ما له اثر؟ والاغرب من هذا هو اختلاف تعامل الشرطه مع هالقضيه بالذات وتصرفهم بطريقه غير اعتياديه. قصه اليوم فيها اسئله كثيره ونهايتها للاسف مفجعه لابعد الحدود. تبدأ أحداث قصتنا سنة 2020 23 ديسمبر في أمريكا، تحديدا لاس فيغاس. بهذا اليوم طلعت جواهر حجي من بيتها الساعة 11 ونص الظهر. كان نهار جميل بارد، وقبل لا تطلع من بيتها قالت حق أمها إنها بتروح تجيب أكل وتقضي كم مشوار وترجع البيت. كان بداية يوم عادي حالة حال أي يوم، بس اللي ما كان عادي هو إن جواهر ما رجعت من بعدها أبدا. شنو صار مع جواهر؟ وليش اختفت فجأة؟ قبل لا ندش بالتفاصيل، بالبداية خلونا نتعرف على جواهر أكثر ونعرف شنو صار بهاليوم بالضبط. نسمع دائما عن حالات اختفاء ويكون فيها أدلة، مثلا المفقود يكون رايح مقابل شخص معين، أو المفقود مهدد من شخص معين، أو المفقود يكون كان مخطط للهرب أصلا. فالسؤال، هل أحد هالأسباب كان موجود في قضية اختفاء جواهر، أو إنها فقدت واختفت بدون سابق إنذار؟ ما راح أرد على هالسؤال هذا الحين. عشان كذي خلونا نتعرف بالأول على جواهر أكثر. جواهر حجي هي بنت فلسطينية انولدت في تاريخ 1994 30/8 بالإمارات، وكانت أول سنة تقريبا في حياتها ما بين الإمارات وفلسطين، وبعدها انتقلت مع عائلتها إلى أمريكا وعاشوا هناك. وكان انتقالهم عبارة عن لجوء سياسي، واللي معناه أن المواطن تعرض لموقف حسسه بعدم الأمان في بلده فيقدر يلجأ لدولة أخرى يكون تحت حمايتها، فعشان كذي العائلة كلها راحت أمريكا كلجوء سياسي تحت حماية أمريكا. المهم جواهر كانت أكبر إخوانها، وبحسب وصف أمها جواهر لما كانت طفلة كانت طفلة مطيعة وذكية وشاطرة بالمدرسة، ولكن لما وصلت لعمر 15 سنة تلقت جواهر خبر وفاة والدها، واللي سبب صدمة وألم كبير للعائلة. ولكنها من بعد هالحادثة تحملت الألم وصارت بمثابة الأم الثانية لإخوانها لأن هي أكبرهم، وكذلك صارت الصديقة والحبيبة لأمها. المهم كبرت جواهر وتخرجت من الثانوية بوقت قياسي لأنها كانت جدا ذكية ومجتهدة بالمدرسة. نقدر نقول أنها كان عندها طموح كبير وشغف للحياة. بعد ما تخرجت من الثانوية كملت دراستها الجامعية في تخصص العلوم الاقتصادية. لما أقول لكم كل شيء كان تمام فأنا فعلا أقصدها. جواهر كانت ما تعاني أبدا من أي مشاكل مع عائلتها، ولا عندها أي سبب يخليها ضمن قائمة الأشخاص اللي قررون الهروب من أهلهم، بل بالعكس كانت شخصية متزنة وعاقلة، وكانت أساسا وقتها عمرها 26 سنة، وهم صداقاتها كانت محدودة جدا. وفجأة وبدون سابق إنذار تختفي جواهر في ظروف غامضة.
خلونا مع بعض نرجع ليوم الحادثة. بعد خروج جواهر من البيت مرت ساعات وجواهر ما زالت برا البيت، ساعة بعد ساعة والأم تنتظر إلى أن دخل الليل. لحد الحين جواهر ما رجعت. هني بدت الأم تخاف، لأن مو من عادتها تتأخر هالوقت، وكذلك الأم تعرف أن جواهر إذا صار معها شيء تبلغ أمها، وكذلك إذا اضطرت أنها تتأخر على طول تبلغ أمها عشان أمها ما تحاتي. بس هالشيء ما صار. هني حست الأم بعدم الراحة وبدت تدق عليها على أمل أنها ترد، لكن ما في أي رد. هني أخذت الأم أرقام صديقاتها ودقت عليهم تسألهم. للأسف كلهم أجمعوا أنهم ما يعرفون عنها ولا شيء. تمر ساعات أكثر وندخل منتصف الليل والأم مع كل ثاني يزيد خوفها وقلقها. فقعدت الأم تتكلم مع اللي حولها وتقول لهم عن مخاوفها، لكن قعدوا يطمنونها يقولوا لها يمكن راحت حق واحدة من رفيجاتها عادي، أو يمكن في شيء مضايقها وما تبي تعلم أحد، يعني باختصار ودها تصير بروحها بهاليوم. يعني ردت عليهم أم جواهر قالت مستحيل، أنا أعرف جواهر إذا زعلت ولا تضايقت مستحيل تسوي هذا الشيء، أول شخص تلجأ له هو أنا، وحتى لما تكون متضايقة مني أول شخص تلجأ له أنا. الأم ما تقبلت الفكرة أبدا، ومن حقها هي أم وتعرف بنتها، والأم دائما إحساسها ما يكذب، فكان إحساسها يقول إن في شيء مو طبيعي. الأم كانت بتبلغ الشرطة بأسرع وقت، لكن الأم تدري أن الشرطة ما راح ياخذون هالبلاغ بعين الاعتبار إلا بعد مرور 3 أيام على اختفائها. بعدها يصير بلاغ رسمي، لأن مثل ما تعرفون جواهر شخص بالغ، فكانت هذه هي القوانين. الأم ما كان عندها خيار إلا أنها تنتظر على أمل ترجع بأي لحظة، أو على الأقل تسمع خبر. وتمر عليها الساعات وهي تفكر شلونها الحين، هل هي بخير أو لا، وتدعي وتقول إن شاء الله هي بخير، رغم أنه بقلبها يقول شيء ثاني ومو مطمن. المهم في تاريخ 25 ديسمبر ما قدرت الأم تتحمل أكثر، وتوجهت لمركز الشرطة وهي تبكي وتقول لهم أتمنى تتحركون بسرعة، لأن أنا حاسة إحساس قوي أن بنتي بخطر. قدمت الأم البلاغ ورجعت البيت وظلت تنتظر أي أمل برجوع جواهر. وفجأة جاها اتصال الساعة 2 بالليل من مركز الشرطة، وقالها الضابط عندنا خبر بخصوص جواهر، لقينا سيارتها عند أحد الجبال. فهني ردت الأم بلهفة هل هي بخير؟ هل لقيتوها؟ هل هي بالسيارة؟ قال لها بكل برود ما ندري وينها. فكررت الأم سؤالها وينها؟ فقالها اسمعيني باكر الصبح بتطلع طيارات تبحث عنها، هذول الطيارات يسوون مسح حق المكان. الحين بس لقينا سيارتها ولقينا مفتاح السيارة محطوط فوق السيارة، إذا تقدرين تجين الحين تعالي واستلمي السيارة من الموقع. فهني الأم تقول بسرعة أنا تحركت ورحت حق الموقع اللي قالوا لي عنه، وكانت معي أخت جواهر. فبعد ما توجهنا للمنطقة اللي قال عنها الضابط هناك شفنا الصدمة. تقول الأم أول ما دخلت المكان كان حيل مظلم، ما في ليتات وما في سيارات شرطة وما في ولا رجل واحد من رجال الشرطة موجود بالموقع. هالشيء ابدا غير معتاد. وعلشان تكونون بالصوره، المشهد اللي كان المفروض احنا نشوفه هو ان سيارات الشرطه تكون متواجده بالمكان ويكون في محققين بعد، وان المنطقه هذه المفروض تكون محاطه بالشريطه الصفراء اللي هو دونت كروس او كرايم سين، يعني مسرح جريمه او منطقه قاعد يحققون فيها ما حد يقرب. طبعا هذا المشهد اللي هو دونت كروس والشريطه الصفراء احنا شفناه بالكثير من القصص اللي قلناها، وشفناه بالكثير من الافلام الجريمه. فهذا الشيء يسوونه اذا كان عندنا شخص مفقود، وممكن يكون مختطف، في احد خاطفه، بل ويمكن يكون مقتول. لحد الحين ما نعرف شيء، بس اللي نعرفه سيارتها واقفة وهي مفقودة. على أي حال أم جواهر ما كانت منتبهة أن السيارة المفروض ما تنلمس، لأن لازم يتم فحصها والتحقيق حولها، لأن ممكن تكون في بصمات تدل على شيء معين. بهالوقت ما كانت تعرف، وكان كل تركيزها بتعرف بنتها وين. بس فتحت الأم السيارة ولقت جنطة جواهر ومحفظتها وتلفونها. شيء غريب، ليش بتنزل جواهر من السيارة وتترك جنطتها وتلفونها بالسيارة؟ وليش المفتاح فوق السيارة؟ هل فعلا جواهر نزلت بالسيارة بإرادتها، أو في شيء أجبرها أنها تنزل وتترك كل هالأشياء داخل السيارة؟ للحين ما ندري. كانت المنطقة جبلية اللي فيها السيارة، والمنطقة كانت تابعة لأحد الشركات المتخصصة بالبناء معروفة جدا بأمريكا، وجزء من مقدمة الجبل كان عبارة عن ممشى للرياضيين، لكن المكان اللي لقوا فيه السيارة كان مكان مليء بالعمال، يعني تعتبر منطقة عمل. المهم أم جواهر خذت السيارة ورجعت البيت، وظلت سهرانة طول الليل تفكر بالموضوع وتصبر نفسها ان الصبح قريب، والشرطي وعدها ان الصبح راح نجيب طيارات ونسوي مسح للبحث عنها. فقاعد تقول بينها وبين نفسها ان شاء الله يلقونها، دام حصلنا السيارة معناتها في امل. فلما صار الصبح كلمت الام مجموعة من الاشخاص المتطوعين علشان يساعدونها بالبحث عن جواهر. كانوا ما يقارب 20 شخص. صحيح ان المفروض الشرطة تبحث، لكن كانت تبي تسوي كل اللي تقدر عليه، لدرجة انها تبحث بنفسها. المهم بعد ما وصلت الام للموقع كان تاخذ لها الصدمة الثانية. اليوم ما فرق عن امس، ما في سيارات شرطة ولا في طيارات، وهنا الطيارات اللي قلتوا راح تبحث عنها ما في ولا شيء. فدقت الأم على مركز الشرطة تسألهم أنا الحين بالموقع، وين الطيارات؟ وين البحث اللي قلتوا لي عنه أمس؟ فردوا عليها وقالوا شوفي الحين إحنا ما عندنا طيارات الصراحة، وغير كذي المحقق اللي المفروض ماسك قضية بنتك عنده إجازة يومين، خليه يخلص إجازة ويرجع نبدأ نشتغل مع بعض. شيء يصدم، والأم ما كان عندها أي خيار إلا أنها تبحث هي بنفسها مع الفريق اللي معاها. الشرطة تاركة المكان لهم، فبدأوا البحث في كل الأماكن، الأماكن المرتفعة والأماكن المنخفضة.
والجدير بالذكر ان المنطقة ما كان فيها اماكن مو واضحة، تقريبا كانت تعتبر منطقة مفتوحة ومر اليوم بدون اي شيء جديد ولا حتى اثر بسيط للجواهر. فهني لاحظت الام في كاميرات مراقبة موجودة، لان مثل ما ذكرنا ان هذه منطقة عمل ومراقب بشكل جيد. وكذلك وصل خبر لام جواهر بان جواهر دشت المكان حوالي الساعة 12 الظهر، وهذا اللي اثار قلقها اكثر، لان بهالوقت بالتحديد يكونون بعز الشغل، ووقتها كان متواجد حول 20 شخص من عمال البناء. الام طلبت من الشرطة انها تشوف تسجيلات كاميرات المراقبة وتشوف تحركات جواهر من نزلت من السيارة الى وين راحت وشنو اللي صار بالضبط. بس الشرطة قالت ان الكاميرات مو واصلة للمكان اللي لقوا فيه السيارة، يعني بعيدة عنها، ورفضوا انه يورونها التسجيلات. فهني اصرت الام انها تشوف تسجيلات الكاميرا، لكن هم بالنهاية ما طلعوا الا تسجيل واحد وبسيط ومدته ثواني، وكان يظهر بالتسجيل ان جواهر كانت تمشي بالمنطقة صباح يوم اختفائها، وما وضح شيء ثاني، او بالاصح ما وافقوا يعرضون شيء ثاني. بس تدرون هذا مو أغرب شيء ممكن تسمعونه بهالقصة. الأغرب من هذا هو أن الشركة تمنع دخول أي سيارة لمنطقة العمل بعد الساعة 6 المغرب، وقالوا أن عندهم كاميرات مراقبة ترصد أي سيارة تكون متواجدة بالليل فيتم الإبلاغ عنها. فالسؤال الحين، شلون تركوا سيارة مدة 3 أيام بدون أن يبلغون عنها؟ شلون ظلت السيارة موجودة بالمنطقة وما تدخلت الشركة وتركوها كذي عادي؟ والسؤال الأهم، الكاميرا هذه شلون قاعد ترصد كل السيارات وبنفس الوقت ما رصدت سيارة جواهر؟ شفتوا لما قلت لكم إن في أسئلة كثيرة وفي أحداث غامضة صارت خلال هال3 أيام اللي اختفت فيهم وما حد راضي يوضحها. باليوم اللي بعده رجعت الأم للموقع نفسه مع أقاربها والمتطوعين وكملوا بحث عن جواهر. نقدر نقول إن الأم مع هالمجموعة فعلا بذلوا جهد كبير، سووا الشغل اللي المفروض كان يسويه الشرطة، بحثوا في كل الأماكن القريبة والبعيدة، ولكن ما في أي فايدة ولا أي أدلة، والشرطة ما زالت تتعامل مع القضية ببرود كأنه ما في شيء صاير. المهم بعد مرور يومين، واللي من المفترض أن المحقق المسؤول عن هالقضية خلص إجازته حضرته، فكلمت الأم وأول طلب طلبته تبي تشوف كاميرات المراقبة، وحاسة أكيد إنها راح تلقى يلقى شيء يساعدها بالتسجيلات. طبعا يحق لها، ولكن رد المحقق كان غير متوقع. تقول الأم إن المحقق رد عليها بطريقة أقل ما يقال عنها فظة، وصوته كان عالي، رافض يعرض لها التسجيلات، وقال لها الحين أنا بس أبي أخذ تلفون جواهر وإذا وصلت لأي شيء راح أكلمك. بعدها طلب منها المحقق طلب غريب، قال لها أحتاج فرشة أسنان جواهر. فسألت الأم بحسن نية ليش؟ قال لها عشان الحمض النووي، عشان لما نشوف جثة نعرف إذا لها أو لا. فردت عليه الأم بحسن نية إذا لقيتوا الجثة أنا أجي وأتعرف عليها، ما يحتاج حمض نووي. فهني رد عليها رد مرعب صدمها وخلاها تشك وتذكره، لأن الدلالة على الشيء راح نرجع له بعدين. رد عليها المحقق وقال بتعرفينها حتى لو كانت عظام؟ إذا جبناها جثة ممكن تتعرفين عليها، بس إذا جبناها عظام هل ممكن تتعرفين عليها؟ هني انهارت الأم، كان جنبها أخوها قاعد يشوف الرسائل هذه، وقالت له راح يجيبون بنتي عظام. مستوعب يعني شنو عظام؟ واحد بيقول لك اعطيني DNA عشان اذا لقيتها عظم. طب انت كيف قررت انك هتلاقيها عظم؟ انت لسه ما طلعت الله يعزك كلابك، ولا طلعت كاميراتك، ولا طلعت الهليكوبتر، ولا بتعرف بنتي اصلا جوا ولا برا، ويمكن كنت طلعت هذا قبل. انا والله هبعت لك كل شيء وبالتواريخ. ليش انت متاكد انه انت راح تلاقيها عظم؟ ليش مش متاكد هتلاقيها حيه او واقعه او مجروحه؟ ولا انا غلطانه يا رنا؟ هو متاكد هيلاقيها عظم. ليش يفترض المحقق هالافتراض الغريب؟ ليش يحط احتمال انه يلقاها عظام، بالذات انه ما مر وقت طويل اصلا على اختفائها؟ شيء غريب. هني شكت الام بالموضوع، فقالت له ما عندي فرشاة اسنان لها. هني رد عليها بعصبيه وقال لها اوكي تمام بوقف القضيه، بوقف كل الفريق انه يشتغل بهالقضيه ومن بكره. على اي حال مرت الايام وما قدرت الام تتحمل ثقل الوقت عليها، فقعدت ترسل للمحقق رسائل تساله عن شنو الجديد بالقضيه، لكن ما يرد. فقررت تتصل فيه لكن هم ما يرد. حاولت واجد وبالنهايه رد عليها اخيرا، ويا ليته ما رد. قالها انت ليش تحسبين ان احنا ترى ما عندنا قضايا غير بنتك؟ ترى عندنا قضايا واجد. قلت لك انطري لين انا اكلمك، ولو في شيء جديد انا اللي راح اكلمك، لا تزعجيني. كان اسلوب المحقق بحسب وصف الام جاف وما في اي انسانيه. يعني هذه ام فقدت بنتها وما تدري شنو مصيرها وتحاتي، ما ادري شلون قاعد يلومها على انها خايفه على بنتها، تبي تعرف مصيرها. انتم حتى تحركاتكم بارده. يعني الشرطه ما تحركت الا يوم 30 من الشهر، يعني بعد 4 ايام من وصولهم لسياره جواهر. بعدها قرروا انهم ينزلون الموقع. اول ما وصلوا الشرطه للموقع كان معاهم كلاب بوليسيه، وبدت الكلاب تتبع اثر جواهر الى ان وقفت عند صخره كبيره. وهني ادركت الشرطه ان جواهر مشت لحد هالمكان وبعدها وقفت هني. لكن الغريب انها الصخره كانت على بعد مسافه كبيره من مكان السياره، مع
معقولة جواهر مشت كل هالمسافة؟ وإذا إيه فعلا ليش تمشي كل هالمسافة برجولها؟ يا جماعة أحس في شيء ناقص. لا مو شيء، أشياء. مرت الأيام وما في نتائج للبحث، وهني قررت الشرطة وفجأة إلقاء الشكوك كلها على والدة جواهر وأولادها، وقالوا لها ان نبي نعرضك انت وعيالك على جهاز كاشف الكذب، يعني احنا شاكين فيكم. جواهر انصدمت من الطلب. الحين الاشياء المهمه اللي كنا نبيكم تسوونها ما سويتوها، سويتوا شيء كذي بديهي، فكرتوا انتم شكلكم انتم القاتله، انتم سويتوا شيء، تعالوا خلينا نسوي لكم كشف كذب. يعني شيء غريب، اول مره يمر علي قصه كذي، شيء غريب. المهم على الرغم من ان الام تدري ان لها الحق القانوني انها ما تعرض نفسها لجهاز كاشف الكذب، ترفض هالشيء، لكن قالت انا موافقه بس بشرط، وشرط بسيط، هو ان اذا راح تستجوبوني ابيكم بعد تستجوبون معاي 20 شخص من العمال اللي كانوا موجودين بالموقع بهذاك اليوم، لان منطقيا هم المفروض يتم التحقيق معاهم، مو ام جواهر اللي ما كانت موجوده بالموقع اساسا، لان هم العمال اللي احتمال احد منهم شافها، واحتمال منهم احد يكون شاهد على شيء، واحتمال احد منهم يكون متورط. فالطبيعي اللي نعرفه بكل القضايا اللي مرينا فيها والقصص، الشرطه تدور على اخر شخص شافها وتستجوبه المفروض. لكن شو تتوقعون رد الشرطه عليها لما طلبت هالطلب؟ الشرطه رفضت طلبها. آخر ناس شافوا جواهر حجي دخلت الجبل مش أنا ولا أخواتها ولا أصحابها ولا المحققين. آخر ناس شافوا جواهر كانوا العمال ما تحقق ولا واحد فيهم. الأم هني قررت أنها تستجوب العمال بنفسها، هي والمحقق الخاص اللي كان معاها، وكذلك المتطوعين معاهم، فحاولوا قد ما يقدرون يستجوبون أكبر عدد، والنتيجة كانت أن العمال قالوا إيه فعلا احنا شفنا جواهر لما دخلت المكان وصفطت سيارتها، وبعدها نزلت من السيارة. استمرت الشرطة بإلقاء الشكوك على الأم وأولادها، لدرجة أنهم في يوم من الأيام راحوا لبيتها ومعاهم أسلحة، واستجوبوا كل أفراد البيت، كل واحد ساعة بروحه داخل سيارة الشرطة، حتى لدرجة أنه وصل مرحلة بالشرطة أنهم بيورطون واحد من إخوانها. كان تعامل الشرطة غريب ومغزز، تقول لهم القضية هني يطلعون هناك، تقول لهم هذول قاعد يحترق قلبهم على بنتهم، يقول لهم لا هذول هم اللي خاطفينه. هذا المخ ما ادري شنو فيه، يا تمشون بالقضية مثل ما تمشون بقضايا ربعكم، يا ما تتهمون وتزعجون هالمساكين. هني الام قالت خلاص طفح الكيل كافي، انا الحين راح اعين محامي هو راح يتعامل معاهم، فتكلمت مع محامي معروف بالمنطقة علشان يساعدها، وبعدها قررت الام انها تطلب انه يغيرون المحقق مالهم اللي حاطينه لها، تقول له انه كان يعاملها معاملة جدا سيئة ومو مهتم اصلا القضية. وافقوا الشرطة وعينوا لها محققة ثانية عشان تمسك القضية، لكن شو تتوقعون؟ طلعت هالمحققة الثانية العن من اللي قبلها حسب وصف الام، هم كانت تتعامل بدون اي اهتمام بالقضية واسلوبها سيء، وكانت دائما تكرر جمله ان انا عندي اكثر من قضيه، عندي قضايا واجد، عندي فوق 300 قضيه، كلهم قضايا اختفاء، وفي بينهم قضايا اختفاء لاطفال، والاولى بالنسبه لي اني انقذ الاطفال. زين مو هذا شغلك عزيزتي، سواء كان طفل كان كبير، بالاخير كلهم انسان، كلهم روح، وكلهم عندهم اشخاص قاعدين يحاتونهم. لهالدرجه المحققه هذه كان عندها حياه الناس ما لها ثمن. تقول الام المحققه هذه كان اسلوبها بعد غريب، حيل غريب. رغم هذا الام ما استسلمت وقررت انها تعين محقق على حسابها الخاص، وبالفعل اتفقت مع المحقق انه يتعاون مع فريق التحقيق الثاني. شوف الام قاعده تحاول قد ما تقدر، بس بكل مره قاعده تحاول فيها يصير شيء مثير للشكوك. فبعد ما انضمها المحامي اللي هي عينته، تقول انه كانوا يعاملونه معامله بطريقه غامضه، ما يعطونه معلومات وما يتعاونون معه، بالعربي ما كانوا بيساعدونه. لدرجة ان المحقق بالنهاية تكلم مع ام جواهر وقال انا اعتذر منك بس انا ما اقدر اكمل، ما في شيء اقدر اسويه، ما قاعد يعطوني الفرصة، لكن قبل لا اطلع من هالقضية بعطيك رقم شركة اتمنى انك تتواصلين معاها، شركة متخصصة بالكلاب البوليسية، خاصة بانها تتبع رائحة الجثث، انت بس كلميهم ودليهم على الموقع لعل وعسى يقدرون يساعدونك. هني الام ما ترددت لحظة وخذت رقم الشركة واتفقت معاهم، فحددوا معاها موعد لدخول المنطقة، وفي اليوم اللي حددوه توجهت الشركة مع الكلاب، وقبل لا يدشون وقفوهم الشرطة وقالوا وين رايحين؟ ممنوع. قالوا لهم ليش ممنوع؟ قالوا لأن المكان يعتبر مسرح جريمة. فهني المحقق مال الشركة أرسل رسالة لأم جواهر يعتذر منها إننا ما قدرنا نشتغل. فالسؤال اللي موجه للشرطة الحين، أنتوا تركتوا المكان للأم والمتطوعين يبحثون براحتهم، وكذلك أنتوا تركتوا المكان كم يوم بعد اختفاء جواهر بدون لا تكونوا موجودين، رغم أن هالأيام الأولى هي أهم أيام، وما كنتم محاوطين بالشريط الصفراء اللي يبين إنه مسرح جريمة. وغير هذا البناء والشغل كان مستمر بالمنطقة ما وقف ولا كأنه مسرح جريمة. فالسؤال هني ليش تم رفض دخول هالشركة بالذات؟ إيش معنى الحين صار مسرح جريمة؟ أترك لكم حرية التفكير. المهم بعد مرور 3 أشهر من حادث الاختفاء، وصل أم جواهر اتصال غامض ومخيف. بعد ما ردت الأم على الاتصال سمعت صوت مرة تقول بكل حقد وكره اسمعي ما راح تشوفينها مرة ثانية.
وسكرت الخط بوجهها. تخيل الرعب، منو هذه وليش تقول كذي؟ اكيد تعرف شيء عن جواهر. فبسرعه الام خذت رقمها وراحت بلغت الشرطه عنها. هذا عاد دليل كبير ومهم، بس انصدمت الام لما ردوا عليها الشرطه ببرود وقالوا شوفي ترى كثير توصلنا اتصالات من هالنوع، خاصة في هالنوع من القضايا. قالت الأم هذه المرة ما قالت لي معلومات غلط تبي تضللنا مثلا أو تضحك معانا، ولا طلبت فدية أو شيء، هي قالت لي هالجملة وسكرت الخط. شنو دلالتها؟ لازم نعرف، ولازم نعرف منو هذه. فأعطتهم الأم رقم المرة وطلبت منهم يتبعونها، وهذا أسهل ما عندهم، سهل جدا إن يتبعونها. بس تخيلوا الشرطة شنو قالوا؟ كالعادة بهالقضية هذه رفضت الشرطة وقالوا لها هالشيء هذا راح يكلفنا واجد وما في داعي تسوين هذا كله لانها مجرد مكالمه. يا جماعه انا اشوف الموضوع مهم، المكالمه هذه مهمه، تلوها من اذنها وجيبوها تعال اقعد هني، انت قلتي 1 2 3 منو انت؟ شنو اللي صار؟ ليش اتصلتي وقلتي كذي؟ بس الشرطه لا والله شافت الموضوع عادي، هي الوحيده شافت الموضوع عادي. لو تتذكرون القضايا اللي عرضناها من قبل كانت الشرطه دائما تاخذ اتفه الادله بعين الاعتبار، ولو تجيهم مكالمه مثل هالمكالمه هذه بس هذا يعتبرونه دليل قوي، بعد يجيبون الشخص يعني يجيبونه ويحققون معه. وليش قلت كذي؟ شنو تعرف بالضبط، لكن ايش معنى هالمكالمة هذه بهالقضية مو مهمة. هل الشرطة قاعدة تتعمد تخفي شيء؟ هل يتعمدون التقصير؟ وليش؟ المهم بعد مرور اسبوعين على هالمكالمة استدعى فريق التحقيق جواهر وبلغوها بالقرار التالي. قالوا لها ان الادلة قليلة وما وصلنا لاي شيء بخصوص قضية بنتك، وبناء على هذا قررنا ان نسكر القضية. انصدمت الام وقالت مرت 3 أشهر بس على الاختفاء مو سنين، على اي اساس تتسكر القضيه؟ بعدين انتم اساسا ما بذلتوا اي مجهود. رفض رئيس التحقيق اي نقاش معاها وقال لها خلاص انتهى الموضوع، انا جاي اقول لك ان احنا خذينا القرار هذا، مو جاي استاذنك، وبعدين احنا عندنا شغل واجد مو بس قضيه بنتك. الفكره ما فيها ما لقينا اي ادله على اختفائها ويكفي الفلوس اللي صرفناها على هالقضيه. الام ما عجبها الكلام ورفضت تنهي الحوار، قالت له بنتي موجوده بالجبل، انتم ما قاعد تبحثون زين، واذا انتم تقولون ان البنت طلعت من المكان هذا يعني مثلا هربت، اثبتوا لي هذا الشيء، طلعوا لي كاميرات المراقبه اللي تثبت ان بنتي طلعت. احنا شفنا بكاميرات المراقبه لما بنتي دخلت المكان بس ما شفناها وهي تطلع. فرد عليها وقال لها غالبا بنتك انحاشت للمكسيك، كثير من البنات بعمرها ينحاشون حق المكسيك ويعيشون حياتهم الخاصه هناك. طبعا بالبدايه احنا تكلمنا عن شخصيه جواهر ووضحناها، فاكيد هي مو من هالنوع من البنات، يعني احتمال المحقق كان مثير للسخريه صراحه. لكن ام جواهر قررت انها ترد عليه بالادله، فقالت له شلون تسافر وجوازها معاي واوراقها كلها ثبوتيه بالبيت. فضحك عليها المحقق وقال لها انت ما تدرين انهم يدخلون المكسيك مشي وبدون اوراق رسميه؟ ما استسلمت الام لهالحوار الغريب وقالت له اوكي دامكم مو قادرين تحلون هالقضيه هذه حولوا للشرطه الفدراليه الاف بي اي لانهم راح يحلونه. فرد عليها رئيس التحقيق وقال لها ما يصير، ما في اصلا جريمه علشان نحولها للاف بي اي، ما في اي دليل على حصول جريمه، الى الان البنت مفقوده. طلعت لام المكتب وراسها ثقيل وفي بمخها 1000 سؤال، شلون ما في جريمه؟ وبنفس الوقت رفضتوا ان الشركه مالت الشاب البوليسيه انها تدخل الموقع وتتبع ريحه الجثث، انزين ليش اعتبرتوه مسرح جريمه اصلا؟ شنو قاعد يصير بهالمكان؟ مرت الأيام ومصير جواهر مجهول، وفي سبتمبر من 2021 وصل الأم اتصال من المحققة تقول لها وصلنا لبقايا عظام، جزء من العمود الفقري، احتمال يكون الجواهر، فنحتاج منك الحمض النووي مالك عشان نتاكد، لان في شخص ثاني هم بعد مفقود بنفس المنطقه، فاذا ما كانت هذه جواهر ممكن تكون شخص ثاني. فراحت الام خذت الحمض النووي مالها وتوجهت للمكتب وسلمت المحققه، وهي المحققه اعطتها بعض الاوراق قالت عشان توقعين عليها. واثناء ما ام جواهر قاعده توقع الاوراق اصدمتها المحققه بجمله ما قدرت تنساها، قالت لها على الاقل الحين عرفتي مصير بنتك. لا لحظة ستوب، شنو على الأقل الحين عرفتي مصير بنتك؟ ردت على الأم قالت شنو؟ مو أنتي قلتي إن في شخص ثاني هم بعد مفقود بنفس المنطقة احتمال يكون هالعظام بعد له؟ ليش اعتبرتي إن هذا مصير بنتي؟ ليش ممكن تكون هو هذا الشخص الثاني؟ وهني أحب أذكركم بكلام المحقق الأول اللي بداية القصة قال حق الأم أبي فرشات الأسنان مالتها عشان ناخذ الحمض النووي إذا لقيناها عظام. ربط الأمور راح يوصلنا لأشياء مخيفة، وإن مصير جواهر من المحتمل إنه كان معروف من بداية اختفائها. بعد مرور أسبوع تلقت الأم مكالمة مفجعة من الشرطة يأكدون فيها إن العظام ترجع لجواهر، وإنهم حصلوها بأماكن متفرقة بالجبل، وإن لما حصلوا على العظام كانت جمجمتها مفصولة عن جسدها مع بعض الملابس الخاصة فيها. No words can explain my pain. No words. This pain is from it's heart pain. I can't explain it. It's really hurt. استجمعت الأم قوتها وتوجهت للموقع وشافت الأماكن اللي قالوا لقوا فيها العظام، وانصدمت لأن الأماكن هذه هم مدورين فيها بنفسهم هي والمتطوعين، وتقول أنا متأكدة 100% المكان هذا دورنا فيه زين، ما كان في شيء، شلون طلعت العظام فجأة؟ اللي جاء في بالها إن هذا ممكن يكون دليل كبير
على أن جواهر انقتلت وبعدين قطعوا عظامها هني بالعمد، خصوصا أن المكان مو صعب الوصول له. هم قالوا أن متسلق جبال هو اللي بلغ عن العظام، ويقولون أن لقاها بأماكن وعرة بالجبال، بس الأم يوم راحت تفاجأت أن المكان أساسا مو كان صعب ولا وعر، كانوا باحثين فيه من قبل. كانت بقايا العظام اللي لقوها في معاه شعر، والشعر هذا كان يرجع للجواهر، لكن الشرطة ما استعملت عينة DNA الخاصة بوالدة جواهر، واكتفوا بمقارنة الأسنان الموجودة بالجمجمة مع أسنان جواهر بعد ما راحت عيادة الأسنان، مع العلم أنه ما تم تحليل لا العظام ولا الشعر. هني استسلمت الأم لقدر بنتها، خلاص قدر الله ما شاء فعل وماتت الله يرحمه، لكن أكيد ما راح تستسلم عن حقها، وطلبت منهم يعطونها العظام عشان تغسلها وتدفنها إكرام الميت، لكنهم تأخروا في تلبية طلبها وحجزوا العظام عندهم شهر، وقالوا لها إن إحنا حجزناها عندنا لمدة شهر بسبب الوضعية اللي كانت عليها الجمجمة. شنو الوضعية اللي كانت عليها؟ كانت الجمجمة مفصولة عن العمود الفقري، والدكتورة اللي فحصت العظام قالت إن ارتباط العمود الفقري بالجمجمة ارتباط قوي، يعني حتى لو مات الإنسان ما تنفصل الجمجمة عن العمود الفقري، فنحتاج نفحص العظام. وحطوا بالكم إنه ممكن بعد كل هذا يكون سبب الوفاة غير معروف. عصبت الأم عليها وقالت ليش تحجزون العظام دام أنتم عارفين إن بتحطون سبب الوفاة غير معروف؟ يعني إذا حجزتوا العظام تكتبون سبب الوفاة غير معروف، إذا ما حجزتوا العظام راح تكتبون سبب الوفاة غير معروف، فتحجزونها ليش؟ وطالما الجمجمة مفصولة عن الجسد معناته احتمال كبير جريمة قتل. لما انت اوريدي عارفه شو رح تكتبي في التقرير انه السبب الوفاه غير طبيعيه، ليش هتخلوها شهر ونص عندكم اذا انت اوريدي عارفه شو رح تكتبي؟ المهم مر شهر ونص وبعدها تم تسليم العظام للأم. شعور صعب حيل ومؤلم لأبعد الحدود، لكنها تمالكت نفسها وأخذت العظام وبدأت تطلعهم من الكيس، لكنها هني انصدمت من كمية العظام الموجودة. كانت الكمية قليلة جدا مقارنة بحجم إنسان، بل أقل مقارنة بأي مخلوق، ما تشكل حتى 5% من هيكل عظمي، وكانت حالتها كأنها مقطعة بمنشار، أو بالأصح نقول عنها بقايا عظام وليس عظام، أجزاء بسيطة جدا ومقطعة قطع صغار حتى لدرجة أن بعضها مو واضح هذا أي جزء من الجسم. المهم الأم سلمت أمرها لله وبدأت تغسلها، وجنبها كيس فيه بعض متعلقات جواهر وبعض ملابسها، والجدير بالذكر أن ملابسها كانت شبه سليمة، لكن كان في أشياء مفقودة مثل حذائها ونظارتها. كانت الأم قاعدة تغسلها وهي ما قاعدة تشوف ملامح، ما قاعدة تشوف ملامح بنتها، ومو متأكدة هل هذه أصلا بنتي أو لا. كان الموقف جدا صعب ومؤلم. سألت الأم عن باقي العظام وينها، قالوا لها احتمال أن كلها بعض الحيوانات، بس الغريب أن بهالمنطقة هذه ما في حيوانات مفترسة. المنطقة تعتبر منطقة جدا راقية وكلها بيوت مبنية حول الجبل، ولا مرة قدموا بلاغ عن حيوانات مفترسة، يعني منطقة سكنية والناس عندهم أطفال يمشون بالمنطقة، فحرفيا ما في حيوانات مفترسة ولا هي منطقة خطرة. ولو افترضنا وجود حيوانات مفترسة، الملابس كانت شبه سليمة، مقطوع منها شوي بس. إنزين عسكم الله الجوتي حيوانات ما تاكله، وينه؟ والنظارة؟ فشنو سبب هالحجة الخاطئة؟ المهم بعد فترة طويلة من الحادثة تقول الأم تأكدت أن العظام عظام جواهر، بسبب أنها متأكدة أن المتعلقات اللي جابوها لها والملابس فعلا الجواهر. المهم في تاريخ 28 نوفمبر من 2021 تلقت الأم مكالمة من مكتب التحقيقات، وقالوا لها أن ترى حددنا سبب الوفاة غير معروف، وأنهم كذلك يكتبوا بهالسبب هذا بشهادة الوفاة. نهاية مو مقنعة أبدا لقضية جواهر، ولو أني شايف أنها إن شاء الله ما راح تكون هذه النهاية. الأم عندها الكثير من الأسئلة وما تقدر تتهم أي شخص، لكن الأدلة كلها تثير الشكوك أن في جريمة قتل، والله أعلم منو المسؤول. وما ننسى أن جواهر هي من المفترض أنها تكون تحت حماية أمريكا، لأن مثل ما قلت لكم أن العائلة كلها انتقلت من الإمارات إلى أمريكا لجوء سياسي، فلها حق للحماية مثلها مثل أي شخص آخر. اختفاء جواهر صار بمنطقة مثل ما قلنا تابعة لشركة مقاولات حيل معروفة ولها اسم كبير بأمريكا، فلو صارت جريمة قتل من قبل أحد أفراد الشركة أو حتى العاملين فيها فراح تتضرر الشركة بشكل كبير، ومو بس الشركة حتى الاقتصاد بكبره، لأن الشركة هذه مسؤولة عن بناء مشاريع بملايين الدولارات. فلو ثبت هالشيء هذا أنه صارت جريمة بأرضهم وأحد العاملين متورط فيه أو أحد الكبار اللي عندهم، ما حد راح يشتري بيت بهالمكان لأن صارت فيه جريمة بشعة. خايفين يخسروا مشاريعهم، لكن ما يدرون أن خسارة روح إنسان بريء هي في الواقع الخسارة الأكبر. لازم يتم محاسبة المسؤولين، لو في قاتل لازم يتعاقب، وكل شخص مسؤول عن مقتلها لازم ياخذ جزاءه، ما له شغل حتى لو كان عنده منصب أو مركز. بالأخير هذه حياة إنسان. جواهر حجي هالبنت البريئة شنو ذنبها أنها تنقتل وتنظلم بهالطريقة؟ وشنو ذنبها حتى أنها تنظلم بعد وفاتها بعد مقتلها وما تاخذ حقها من القاتل؟ وتبقى أمها تتألم كل يوم تبي تعرف الحقيقة. هالأم مسكينة صبرت وتحملت كل هالسنين، كانت تبحث وتتألم كل يوم، ولحد اليوم قاعد تكافح وتحارب بروحها بس علشان تجيب حق بنتها. أنا أم وبنتي راحت مني، ولكن أنا
راضي بقضاء الله وقدره. إحنا ناس مؤمنين، وإحنا كلنا في آخرتنا رايحين للي خلقنا، وإنا لله وإنا إليه راجعون. أنا راضي بقضاء الله، لكن أنا أم، والحرقة اللي في قلبي والوجع اللي في قلبي يعني ما بتوصف، لا بكلمة ولا في دموع. هاي ضنايا، هاي قطعة مني. أنا ربيتها 26 سنة، وفجأة أفتح عيوني ما ألاقي بنتي، وألاقيها شوية عظم بعتين لي إياها. بدي حقها. يمكن أنا أتمنى إنه أنا أكون غلط، أتمنى ما يكون حدا أذاها. مين بده يكون يعني إنه بنته تكون انأذت وانقتلت؟ هذا شعور بقتلني قتل، هذا شعور ما بينيمني الليل. يعني أنا بتمنى تكون بنتي ما حدا أذاها، لأنه اللي بيأذيها بيأذيني، اللي يعورها يعور قلبي. بدي الحقيقة، بدي أعرف شو صار، مش بس خلاص دخلت وهاي عظمها يلا خدي هاي بنتك. لا لا لا، وألف لا كمان. بدي أعرف جواهر انأذت ولا ما انأذت، كيف نهايتها صارت هيك، وين أغراضها، وين بقيت عظمها، ليش؟ فهذا كل أنا يعني اللي بدور عليه. والله يرحمها ويغمد روحها الجنة، اللهم أجرني في مصيبتي. وجزا الله خير كل إنسان، كل شخص كتب كلمة لجواهر، شارك لجواهر، في ميزان حسناتكم يا رب جميعا. والحين بعد ما سمعنا قصة جواهر بالكامل، أبي منكم طلب بسيط جدا، واللي هي نشر القصة هذه بكل مكان، حرفيا بكل مكان تقدرون عليه، عشان يرجع الحق لأصحابه وترتاح الأم المسكينة، ونكون ساهمنا في مساعدة الأم. فأتمنى منكم كلكم الحين تشاركون بالهاشتاجين اللي موجودين فوق، الهاشتاج الإنجليزي والعربي. والأهم من هذا كله هو أنكم تمنشنون الحسابين هذول، حساب الاف بي اي والحساب الثاني اف بي اي لاس فيغاس، عشان المنشن كله يكون عندهم عن هالقضية هذه، ويعرفون أن الرأي العام يبي القضية هذه تنفتح من جديد. وحاليا والدة جواهر قاعد تدور على محامي يكون أمين ويوقف جنبها بالقضية، لأنها كل ما حطت محامي أو ما يدخل بالقضية ينحاش، ما تدري شنو السبب. كلهم قاعد يرفضون ويخافون المواجهة، لكن أنا متأكد وبإذن الله أن الحق راح يظهر حتى ولو بعد حين. فبس لهنا وصلنا لنهاية مقطع اليوم، أتمنى عجبكم وأتمنى تساعدونا في نشر هذه القضية، لازم نجيب حقها. فلا تنسون تسوون لايك وتنشرون المقطع بكل مكان، ويعطيكم ألف عافية والجاي أحسن.